طيب دكتور عماد، حنايا نعم. اليوم موضوعنا بالاساس هو محاربه النزله ديال البرد والسعله. والبرد منين طبعا كيهاجم الصدر والرئتين وكيوليو مجموعه ديال امراض الحساسيه والضيقه، والناس اللي كيعانيوا من هذا الشيء وربما كيرجع لهم كل عام. فاحنا غنقدموا لكم وصفه اللي صالحه للناس البالغين نعم لمحاربه نزله البرد والسعال. نعم. اذا بالنسبه للناس الكبار كذلك، الناس اللي فاش كتقرب هذا الوقت هذه كنحسوا ان كيولي عندهم واحد الضيق ديال التنفس، كذلك كيولي العياء، وكذلك كما كنحسوا ان المناعه ديالهم كتهبط. فهنا كنقترح عليهم واحد السيرو اللي غادي يصايبوه هما في الدار ديالهم، اليد ديالهم، وغادي يستعملوه لهذه المشاكل هذه. اولا الوقايه من نزلات البرد، وكذلك حتى الناس اللي كتكون عندهم مشاكل ديال الضيقه المزمنه ما كنهضروش عليها، اذا غيتبعوا الادويه ديالهم، ولكن هذا غادي يزيد يساعدهم. الناس اللي عندهم البدايه مثلا ديال الحساسيه فيمكن لهم ياخذوا هذا السيرو، يمكن له غادي يعطيهم نتيجه ان شاء الله. وكذلك حتى الناس اللي كيحسوا براسهم انهم غادي يضربهم البرد، فما فيها بس هذا السيرو غادي نستعملوه واحد المده ديال 10 ايام قبل ما يزيد يدخل هذا الفصل هذا. اذا كنعاودوا نذكروا الدكتور عماد اش كيقول لكم، الله يخليكم الناس اللي عندهم الضيقه خاصهم يديروا الرابوز، خاصهم يديروا لايغوسول، وخاصهم يتبعوا لو تريتمون ديالهم دو فون. هذا الشيء اللي كنقولوا لكم اليوم ما معنيتو شيء تحبسوا هذاك الشيء اللي متبعين مع الاطباء ديالكم، بالعكس هذا غير للمساعده باسرار وامور الطبيعه. نعم. بالنسبه للناس اللي عندهم كيعانيو من بدايه الحساسيه هذا غادي ينفعهم. اذا ملي كنقولوا هذا السيرو صالح للبالغين 18 سنه فما فوق. يمكن نعم 18 سنه، يمكن حتى الناس حتى الوليدات من 14 عام مثلا 14 عام ما فوق ماشي مشكل، لان الكميات اللي مصايبين فيه ما عندهاش مضره، وكذلك حتى الطريقه اللي غادي ناخذوه بها حتى هو ما فيهش المضره. اذا غادي نبداو بالمكونات. اذا شنو عندنا في هذا السيرو هذا؟ غادي يكون عندنا فيه عرق سوس، واحد النبته اللي كتسمى المصاصه، راه هي نبته موجوده تبارك الله في البلاد، البشنيخه، كاس صغير ديال السكر، لترو ديال الماء، الحبق والزعتر، هادو غادي نخليهم حتى الاخر. اذا انا غادي نعاود: عرق سوس، المصاصه، لو بيسونلي، البشنيخه، كاس صغير ديال العنبه ديال السكر، يطرو ديال الماء، والحبق والزعتر غادي نخليهم في الاخر ديال الاستعمال. اذا المكونات: عرق سوس كناخذوا 2 عويدات متوسطين، المصاصه كناخذوا منها معلقه كبيره، وإلا لقيتوها خضراء كناخذوا 2 نبتات ديال المصاصه. اذا عرق سوس 2 عويدات متوسطين، المصاصه معلقه كبيره، البشنيخه 5 ديال العويدات فقط. اذا ديك البشنيخه اللي كتكون عامره باش كنقيو السنان هذه كناخذوا غير 5 ديال العويدات ديالها صافي، لا مي في صناقه، لان الا خدينا اكثر من هكا كتولي ماده سامه. خدينا 5 ديال العويدات ما عندها حتى شي مضره على الصحه ديالنا. كاس صغير ديال السكر، ويطرو ديال الماء. اذا هاد المكونات كامله كنديروها في واحد الكاسرونه، من الاحسن تكون ديال لينوكس، ونخليو هاد المكونات يطبخوا مزيان حتى كيطبخوا وكيعقدوا، يعني كنحسوا بهذاك المحلول ملي كنبداو كنحركوه بهذيك المغرفه، من الاحسن نحركوه بمغرفه ديال الخشب. ملي كنحركوه ملي كنهزوا الخليط كنوليو كنحسوا به عاقد، ما كنحسوش به جاري بزاف. اذا كل ما عقد الخليط كل ما مزيان. اذا كنخلطوا حتى كيعقد الخليط، لان السكر كيجمع لينا هذا الخليط، وهذا الشيء علاش في السيروات كنستعملوا السكر بزاف. اذا ملي كيعقد هذا الخليط هذا كيولي سخون بزاف. اشنو كنزيدو فوق منه معلقه صغيره ديال الحبق، لان الحبق ما يمكنناش نطبخوه في الماء لان فيه الزيت الاساسي، ومعلقه كبيره ديال الزعتر. اذا معلقه صغيره ديال الحبق ومعلقه صغيره ومعلقه كبيره ديال الزعتر كيتخلطوا مع الخليط اللي طبخنا وعقد عندنا، وكنخليوهم يطلقوا واحد المده ديال 10 ديال الدقائق، وكنصفيو هذا الخليط هذا في واحد القرعه ديال السيرو، قرعه اللي ما كتدخليناش اشعه الشمس وكتسد مزيان. اذا هنا وجد عندنا هذا المستحضر. اذا الطريقه ديال الاستعمال ديالو غادي ناخذوا معلقه كبيره ديال هذا السيرو هذا،
بعد الفطور، بعد الغداء، وبعد العشاء، مده ديال نص ساعه. اذا نص ساعه بعد الفطور، بعد الغداء، وبعد العشاء. بالنسبه قلنا الى الكمية نعم معلقه كبيره. اذا معلقه كبيره بعد نص ساعه بعد الفطور، بعد الغداء، بعد العشاء. بغينا نديروا الوقايه ونحميو راسنا، غادي نبداو كنستعملوه مده ديال 10 ايام فقط. عندنا نزله البرد كنوليو كنستعملوه حتى كتمشي نهائيا نزله البرد. يعني تقريبا شنو هي المدة القصوى؟ فالمده القصوى من 15 يوم حتى لشهر، لان على حسب الحده ديال نزله البرد. هذا بالنسبه للناس اللي عندهم نزله البرد. حنا كنقولوا هذا الشيء علما انه السعله او الكحبه ملي كتلصق في شي حد ديال العياذ بالله تيقول لك يعني ما الانسان كيتقج بها وما كتبغيش تمشي بسرعه. اذا العلاج من 15 يوم الى الشهر، وللوقايه 10 ايام، على اساس انه الانسان راه ما فيه شيء مثلا الاعراض ديال النزله ديال البرد. وثالث حاجه، الناس اللي كيكون فيهم مشاكل ديال الضيقه والحساسيه غادي يتبعوا لي هذه الوصفه مده ديال 3 شهور فقط، وان شاء الله غادي تعطي نتيجه لا للوقايه ولا للعلاج من نزله البرد ولا كذلك المساعده في هذه المشاكل ديال الحساسيه. يعني الناس اللي عندهم الحساسيه والضيقه دكتور عماد 3 شهور اذا كانوا مرض او ماشي مرض يداوموا عليه ديال 3 شهور بالفعل، لان هذه هي المده اللي كتكون حرجه في هذا الوقت هذا، ولكن ملي كتفوت ان شاء الله هما غادي يحسوا بالراحه وغادي تساعدهم حتى لتقويه المناعه، وكذلك غتساعد حتى ذاك الدواء اللي خاصه اللي كيديروا الرابوس كيديروا هذه الادويه، غادي تساعد الدواء ديالهم باش يخدم بواحد الطريقه احسن وطريقه اللي غتساعد الجسم ديالهم.